السلام الدراري، مرحبا بكم معنا. So today غادي يكون stream شوية plus particulier، on va dire، parce que معنا واحد ال guest اللي هي زينب. مرحبا بك. قبل ما نبداو، on va dire، في صلب الموضوع، زينب، واش ما تقدي تقدمي لنا راسك دغيا et تقول لنا un peu شنو درتي، le parcours ديالك، شنو اللي كي intéresse، les sujets qui t'intéressent و on va dire les combats اللي كديري في ال social media en général و sur le terrain aussi. اولا، hello everyone، شكرا عثمان. هذا شرف انني نكون معك في ال débat هذا النهار، وخصك تعرف باللي متبعك انا من شحال هادي و vraiment فخورة بالمغاربه بحالك اللي تبعوا الاحلام ديالهم وكي surtout كينوروا الناس في شي مواضيع. Thank you. و انا زينب، مغربيه، رسامه. سمحت في ال domaine ديالي اللي هو mechanical engineering to write books، donc انا دابا وحاليا يعني خدامه على بزاف ديال الكتب، منهم ثلاثة اللي غيخرجوا هذا العام هذا ابتداء من سبتمبر. Donc حشومه راني عطيته واحد 4 سنين، حيتاش كان واحد الكتاب événement en même temps، يعني كان خاصو des ateliers، كان خاصو des débats. بطبيعة الحال كنبقى دائما fidèle المواضيع ديالي اللي هي surtout الجسد ديال المراه. Donc الجسد ديال المراه، علاش نايض عليه هاد الروينه؟ علاش نايض عليه هاد القربله كامله؟ هاد السياسة من جهه، الدين من جهه، الراجل من جهه. Donc وهذا بطبيعة الحال واحد الموضوع اللي ما كيعجبش بزاف ديال الناس، وهادشي علاش انا وياك هاد النهار غادي نجاوبو بزاف ديال الاسئلة اللي ما كتعجبش الناس. اللي ما كتعجبش الناس، oui. D'ailleurs هذه وحده من الحوايج اللي كنا تنهضروا عليها قبل، يلا دابا قبل ما نبداو stream، c'est que انا عارف بانه الناس اللي كيتبعوني en général quand même الناس، on va dire، يساريين واحد شويه، نقدو كاع نقولوا متنورين، واخا هاد الكلمة ديال المتنورين كتعصب شي وحدين. ومع ذلك حتى في ال followers ديالي كانوا بعض الناس اللي قالوا لي لا، ما خاصكش تجيب زينب، غير كتخرباق، كتصم الناس عريانين، كدير nudité وهذا. Et peut-être la question اللي بغيت نطرح لك هي par rapport à ça، واش كيبان لك بانه، بصراحة deux questions، la première هي واش كيبان لك بانه كان un impact ديال هاد الخدمة اللي كديري، ديال les dessins ديالك، ديال le combat ديالك، منين بديتي لدابا، زعما واش تبدلات un peu les mentalités واحد شويه؟ و la seconde chose اللي je pense هي واحد le sujet كبير، وهي واحد السؤال اللي سولوه بزاف ديال الناس، هي finalement علاش نرسمو ناس، on va dire، علاش نرسمو des femmes nues؟ علاش غنرسمو nudité de base؟ شنو le combat اللي يخليك ترسم nudité؟ واش داخله في le combat pour les droits des femmes انك ترسم بنات عريانين، dit de façon très crue؟ المهم، هذا الجواب هذا 10 سنين وانا كنجاوب عليه. En fait انا اللي كندير هو واحد second degré، بحال الفكاهة في واحد le second degré، ثاني كندير واحد second degré في l'activisme ديالي. En fait الناس اللي كتعصب على الجسد مرسوم في لوحه، انا كنطرح عليهم السؤال: علاش تعصبتي؟ شنو اللي خلاك تعصب؟ شنو العوامل الاجتماعية والسياسية والدينية اللي غسلات لك دماغك باش تشوف واحد l'enveloppe matérielle اللي بلا بها انت ما تقدش تعيش، ما تقدش تسافر، ما تقدش تمشي غير للطواليت ولا الكوزينة ولا واحد l'enveloppe اللي مخلياك انت as a brain عايش، كتاكل، عندك des désirs، عندك des rêves، mais هذاك الجسد ديالك علاش كاين داك الكراهية كاملة تجاهه؟ وهذيك الكراهية اللي تجاه هذا الجسد وصلات لواحد الحاجات بحال الاغتصاب، بحال التحرش، بحال نجوجيو واحد على كيفاش كيلبس. بحال دابا واحد لابس هكاك غنعطيه واحد الصوره، غنعطيه واحد ال judgment، اولا واحدة اخرى كيفاش لابسه. Donc هادشي اللي كنحاول الناس نخليهم يفكروا في اللوحات ديالي، مثلا فاش كندير شي معرضه ولا شي حاجه. ثانيا، انايا ما كنامنش بالكلمة ديال عريان. انا شي حاجة سميتها عريانه كيجيني البنادم اللي اخترعها. حنا نهار كنتزادو هكاك، نتزادو ما لابسين حتى حاجه. واللباس بالنسبة لي عنده واحد الدور انه يحمينا من البرد ومن الصهد، ولكن للاسف ولات واحد الوسيلة سياسية باش نتحكموا في الناس، كما كنشوفوا دابا في ايران، كما كنشوفوا في افغانستان. يعني علاش المراة خاصها تغطى دائما؟ It's always about not hurting the feelings of men. دائما خاص الراجل اللي، بحال دابا مؤخرا في الجابون مثلا، منعوا على البنات في المدرسة يشدوا شعرهم. من اللور هكاك، حيتاش الدراري كيتقاسوا جنسيا. شكون اللي كيفكر فينا حنايا؟ حتى حنايا كنشوفوا شي راجل بكتافو اولا كيعوم ولا شي حاجه، ولكن we're not into this bullshit. يعني انا كنكونترولي راسي، يعني دائما داك ال discours ديال المراة ضعيفه، alors que الضعف هو تشوف جسد وتعصب، اولا تشوف شي عرا وتقول oh no، I'm not feeling زعما good as a man. في الخدمه، في الزنقه، انت كتعراي donc كتهيجيني، so that is هذاك هو ال weakness. وهادشي علاش انا الدراري اللي معايا حتى هما féministes، حتى هما ضد اندرو تيت، ضد ال red pill، ضد زعما بزاف ديال الافكار. دخلوا لل féminisme حيتاش هما فهموا باللي une fois كتقول للراجل خاصك تغطي المراة باش هو ما يتزعزعش، راك كتقلل من الراجل. راه كندافع حتى على الراجل انا، فاش كنقول انا féministe كندافع حتى على الراجل. يعني راك كتقلل من داك الراجل، كتحطو في واحد la situation ديال slave ديال ال desires ديالو، غير حيتاش داز حداه مرا لابسه jupe. Alors كاين اللي غيقول لك لا، انا ما مسوقش، I don't care. Donc هذا هو ال concept كامل. وانا حطيت بالعاني، دابا انا درت واحد النقطه، درت كيفاش غنجمعوا هاد الجوقه هادي. حنا كنهضروا على التحرش، كنهضروا على الاغتصاب، كنهضروا على السياسه، راه it's boring as topics بزاف ديال المغاربه. Donc انا جمعت الجوقه، طان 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 طان، كترسم راسها عريانه، هذا الاعلام، بنادم كيكومونتي، ماشي مشكل، اجيو اجيو كاملين لعندي، اجيو la page كاملين، حيت هادشي اللي كيجمع اصلا. الكتاب ديالي حشومه، علاش هو دابا normalement تحط في la case ديال best-seller؟ حيت بنادم كيشري عند بالو غيقرا بورنو، عند بالو غيقرا غيشوف غير المروات عريانات، عند بالو هادشي اللي غيلقى. ساعه ساعه كيحلو كيلقاني كنحلل المجتمع المغربي من de A à Z. داك kind of the hook باش انك تجيب الناس finalement. Donc كاين واحد النقطة ديال okay، بغيتو نلعبوها هكاك مرحبا. ومازال ليومنا هذا كيدخل عندي ال profil يقول كتهضر، shit، كتهضر غير في المعقول. I think فهمت زعما النقطة ديالك دي انه finalement ماشي السؤال هو زعما واش لابسين ولا واش هذا، mais vraiment كاين شي حوايج من اللور اللي غنحاولوا اننا نانتريسيو لهم الناس. و حتى le fait انك مثلا رسمتي معايا، c'était واحد الطريقة باش انك تخلي الناس يتانتريساو لهاد les sujets هادو. في نظرك، الا خدينا sur les 10 سنين الاخرى، 20 عام الاخرى، من ناحية هاد les sujets، واش كيبان لك بانه كاين واحد التطور ايجابي، تطور سلبي، ولا stagnation ما تبدلات حتى حاجه؟ فين حنا كمجتمع في المغرب في مسالة حقوق المراة عموما والحريات الفردية on va dire؟ شو، انا بديت في 2013، 2013 كنت في فيسبوك، ايامات فيسبوك فاش كان واعر، دابا راه مات. ومازال عاقلة في داك ال période خاصك تكون vraiment عندك السنطيحه باش تكتب على شي موضوع ديال الحقوق، ديال الحريه، ديال تجبد الارث، تجبد تناقش يعني ال capitalisme، تناقش شي حاجه، خاصك vraiment تكون شي واحد اللي مسنطح، حيت vraiment كنا قلال والاغلبيه هي اللي ضدك، كلشي غيسبك، كلشي غادي ما يخلي غير اللي ينسى. ولكن مؤخرا كتشوف دابا في انستغرام كتلقى بزاف ديال les pages اللي كيدافعوا على الحريات الفرديه، بزاف ديال واحد غير جالس في الدار. انا الدراري كنقريهم في ال lycée، كنلقى وحده في عمرها 14 عام عندها page انستغرام كتهضر على الحريات الفرديه. انا فاش كان معايا 14 عام كنت يا ربي غنعس ونصايب الامتحان ديال ال maths اللي عندي، عاد بقى لي انا page انستغرام نجيريها. Donc كاينه واحد ال génération ديال دابا اللي عندها les réseaux sociaux، حيت 2013 كان vraiment le début، كان حتى le début ديال ال smartphone، شي حاجة سميتها smartphone. انا اول smartphone انا كان عندي في داك ال période. باش نقول واش كاين تقدم ولا تاخر، اللي نقد نقول هو انا مثلا نهضر على l'expérience ديالي، بكثرة ما كنت كنبوبلي les dessins بزاف ديال العرا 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 العرا، دابا كيشوف contenu ديال العرا تيقولوا طلع لنا في الراس هادشي، صافي عطيني شي حاجة جديده. وانا هذا الشيء اللي كنت باغا نوصل ليه انا، هو بنادم يبقى يشوف الجسد ويقول صافي، عطينا شي حاجه، عطينا شي حاجة واحدة اخرى. Alors que avant الا شفتي داك الجسد غينوض هاشتاغ، غينوض، انا داروا لي هاشتاغ داروا، mais صافي وصلنا لواحد المرحلة ديال بدينا كنشوفوا الجسد في الفن عادي. ما كنقصدش بها انني غنرد الجسد شي حاجة رخيصة اولا شي حاجة اللي انا بغيت الناس يتحرروا من ديك الفكرة ديال نكرهوا الجسد اولا ديك النقطة ديال الشرف اولا ديك النقطة ديال هذا جسد حسن من جسد. بغيت غير نحطو داك ال peace، لانه ال passé ديال شي واحد ولا شنو كنسميو داكشي في المجتمع ديالنا ماشي عذر باش يعني نجوجيو شي واحد ولا نكرهو شي واحد. انا غير بغيت الناس صافي تحيد عليها ديك الافكار ديال جسدك خاصو يكون واحد 60 كيلو ديال العقاد وديال الافكار اللي خايبة. صافي مابقاوش نحكموا على بعضياتنا هكا. mais كاين تقدم، انا نقولها لك كاين تقدم، لانه العدد les pages اللي كاين دابا والناس بل كاع كي انا دابا وليت مؤخرا كنشوف شي حد الا انتقد شي واحد من ال community ديالنا les artistes les activistes هما كيربحوا في ذاك النقاش، يعني كينوضوا الهاشتاغات، كينوضوا الناس كيدافعوا، كينوضوا الناس كيديروا اللايفات. مابقاش داك السكات ديال شحال. انا في الوقت ديالي كان واحد السكات، كنت انا بوحدي اللي كنتقاتل، mais دابا غيهجموا عليك شي ناس. oui فهمت. donc bah du coup positif la conclusion يمكن ديال هذا السؤال هذا. et الحاجة الثالثة peut-être هي اللي غادي نهضروا عليها دابا، هي هذا le mouvement هذا اللي بان مؤخرا ديال ال hate pill، sigma males، grind culture، حيت هادو كاملين حوايج مخلطين. bien sûr بان في ميريكان او بانوا ناس ماشي غير اندرو تيت، بزاف ديال ال figures في هذا le mouvement هذا وصلت للمغرب. شنو peut-être سؤال اللي شوية vague، شنو وجهه النظر ديالك على هذا le mouvement؟ علاش بان؟ واش كتفهمي الناس اللي فيه ولا واش كيجوك vraiment غير كيخابقوا؟ في نظرك واش كاين شي طريقه باش peut-être نبدلوا الافكار ديال دوك الناس ويخليو الحوايج الزوينة اذا كانت حوايج زوينة في الافكار ديالهم ويحيدوا داك الكره اللي عندهم من المراة؟ شوف bien sûr كيجوني كيخربقوا، وانا نقدر نهضر معاك انا نقدر نهضر معاك غير بواحد ال niveau local. داك الهاشتاغ اللي كان مؤخرا ديال لا للزواج من الموظفات، هذا كيبين وشحال ديال الناس كانوا في داك les groupes، 100,000 واحد، 50,000 واحد. للاسف انا كنقول لك للاسف كيضرني في خاطري انا نشوف الدراري في عمرهم، surtout الصغار في عمرهم 16 عام، teenagers، وغاديين غيبداو حياتهم déjà بداك الفكرة ديال انا احسن من واحد اخر، my gender is the best، I am زعما the strongest، انا هو the best. مع العلم انه فاش انا كنتصنت الهضرة ديالو مثلا غير اندرو تيت كيقول لك كيدوي كيبقى كيناقش لك، كيعجبني في ديك الهضرة ديال فاش كيبغي يفضح بيل جيتس. oui ماشي مشكل تعطينا كيفاش the matrix خدام هكذا، ولكن النهار كيهضر على المراة والراجل كيزبلها، تيقول لك لا المراة ما خاصهاش تخون والراجل خاصو يخونها حيت هذاك هو الراجل، حيت حنا كنشوفوا المراوات كندوخو. donc فينا هو هاد being strong؟ انت غير كتشوف مرا كدوخ، فين هي هاد السيغما؟ فين هي هاد مرا دوخاتك؟ حنا كنبقاو نشوفوا الرجال جالسين بعقلنا، حنا هما السيغما بصح ما كنتزعزعنا حتى. لا oui فهمت le point، زعما peut-être que القوة الحقيقية هي في تمالك النفس ديالك. المثقف هو شي حاجة more exciting than sex، هذا هو المثقف ديال بصح. اما باش تقول لي يمكن لي نعس مع كل نهار مع مرا وانا واعر، راك كتخربق. كاين واحد الحاجه، جوج حوايج تقالوا في الشات واللي كنظن بانهم peut-être interesting يتجاوب عليهم. الحاجة الاولى هي finalement واش ماشي واش ما كاينش هاد التناقض في ان كتعيبوا مثلا كتعيبي على الناس بحال اندرو تيت على mouvement ديال hate pill اللي كيحتاقروا المراة، وبالنسبة لبزاف ديال الناس فانت كتحتاقري الراجل. انا عمري احتقرت الراجل، انا كنحتقر اللي هو sexiste، ماشي حتى كنحتقر كننتقد. انا ضد يعني اللي هو sexiste misogyne. انا غادا مع داك ال flow ديال دخل سوق راسك تحسن من واحد اخر باش حسن، كاملين غنموتو، كاملين غتجي غتدخل فيك الطوموبيل غطحنك بحالك بحال باش حسن. الا بغينا نهضروا بشي langage عميق، لانه نهار غتكون حسن مني هو مثلا تكون ما محتاجنيش انت اصلا. منين خرجتي حيت ولداتك مرا. دابا هاد ال hate كامل تجاه واحد. جا واحد الجندر اللي هو اللي كيصيب الراجل خارج منه. واخا حنا كنولدو، واخا ما عمرنا قلنا حنا حسن، بل كنقولوا حنا كنتكاملوا مع بعضياتنا. انا في ال féminisme ديالي كنقول we need each other. بلا واحد فينا ما نقدوش نكملوا في الحياه. انت كتحتاجني وانا محتاجك، oui، كنقولوا هكاك، محتاجني ومحتاجك، c'est normal، هذه هي الحياه. ما يمكنش نبنيو واحد la société مبنية على انه انت احسن، انا هو ربكم الاعلى، انا هو الفرعون، ما يمكنش. فهمت l'argument. peut-être بغيت نرجع لواحد جوج ديال النقاط اللي شوية بعاد على هذا، ولكن انا شخصيا جاوني intéressantes. النقطة الاولى هي ديال OnlyFans. شنو الراي ديالك في peut-être que في الدعاره عموما كخدمة وفي les sites web بحال OnlyFans وبحال هاد الحوايج اللي بانوا؟ وغير واحد النقطة واحدة اخرى هي انه واخا في المغرب ما كاينش OnlyFans، ولكن كاين شي حوايج قراب ليه في ال concept كنشوفوهم في يوتيوب. روتيني اليومي واحد الايامات كانت دارت boom في يوتيوب، اللي هما ماشي exactement OnlyFans bien sûr، حيت ما فيهمش ال nudité وما فيهمش pornographie، ولكن it's one step، les limites ديال term of use ديال يوتيوب وديال تيك توك وديال هاد les sites web هادو. شنو راي ديالك عموما في هاد le fait هذا ان المراة تخدم بحال هاد الخدامي هادو؟ انا ضد، كل ضد. علاش؟ حيتاش radicalement it was never a choice، it was never a choice. وحده غادا نعس مع بزاف بزز منا. دابا كندوي على الناس اللي جاو من طبقه فقيره، vraiment ما لقاو ما ياكلوا، ما لقاو ما ياكلوا. après تجي انت دير داك ال discours ديال it should be respected، it's freedom. اولا هاد الناس هادو ما داروش داكشي par freedom ولا par choix. كايناش. انا ما كنعرفش شي وحده اللي كان عندها كلشي موفر واختارت شي حاجة اللي الكرامة ديالك كتمشي فيها تمشي تخدم فيها، الا كان شي cas spécial ديال ميؤوس منه، بنادم vraiment كيعبد الفلوس. دابا هاد ال discours ديال الحرية وكل واحد يدير اللي بغا، خصنا normalement خصنا ندخلو سوق راسنا. اللي بغى يدير OnlyFans واللي بغى يدير شنو ما كان، سوقو هذاك. هو ال concept كنقول للناس سوقو هذاك، بعدوا عليكم الشفوقات ديال الناس والشغال ديال الناس، يديروا اللي بغاو في حياتهم. ولكن عمري نجي وندير داك بحال اللي كنسميوهم champagne socialist، هو كيهضر لك على ال communisme وكيهضر لك على هذا وهو عنده ستة طوموبيلات وستة ديور. انت كتدافع على شي حاجة اللي ما خصناش اللي اصلا كتعني انه ما عندكش الحق تمتلك شي حاجة وانت كتمتلك كلشي. شي علاش قلت لك OnlyFans ولا شي حاجه، راه بنادم فقير ما عنده ما ياكل راه غينوض يدير OnlyFans بزز منه. شو بغيتي؟ يموت بالجوع؟ mais ما عرفت، انا في نظري كاين واحد المغالطة في اننا نقولوا ان جميع البنات اللي كيديروا OnlyFans ولا كيديروا الدعاره كيديروها حيت ما عندهم ما ياكلوا، حيت هذاك اخر ملاذ ليهم. كنظن بانه بصح كاين بزاف ديال البنات اللي هذاك اخر ملاذ ليهم، ولكن surtout دابا ب la démocratisation من فضل OnlyFans كاينين بنات اللي مثلا يمكن ليها تخدم في ستاربكس ولا يمكن ليها تخدم في ماكدو ولا يمكن ليها تخدم كتبيع المسمن في الزنقة في المغرب، ولكن هذاك l'effort اللي غديرو في بيع المسمن و le retour sur investissement هذا لا مجال للمقارنه مع داك الشيء اللي غادي تربح من OnlyFans. فكتقدر ان دير OnlyFans واحد l'exchange ما بين الطاقة اللي غتعطيها في الخدمة صعيبة وهذاك الشرف ولا هاك le corps ديالها اللي غادي تجي احسن باش انها دير شي موقع بحال تخدم في موقع بحال OnlyFans. واش مزيان ولا واش خايب، هذاك الراي ديالك، هذاك الشيء اللي قلتي انت. وزعما فهمت النقطة ديال انه ما بغيتيش تحكمي عليهم، واخا انت ما كيبان لك داك الشيء ما مزيانش، ولكن ما بغيتيش تحكمي عليهم. انا قلت شوف، كاين واحد crise ديال الاخلاق مؤخرا. كاين واحد، انا قلت لك الفلوس فاش كتدخل، فاش تكون فوق الطبله، الاخلاق كيمشيو. easy money، il faut بنادم. علاش شحال من وحده في يوتيوب دارت الفيلا، دارت ديور، دارت طوموبيلات، غير الدراما مع حماتها، مع خت راجلها، مع المعاطيه كابل داك المعاطيه، هما متفقين بيناتهم. tendance، les vues، فلوس، easy money. كنقول لك easy money كيجي فوق الطبله، الاخلاق كيمشيو، الاخلاق كيهربوا مع الشرجم. Donc باش هادو تجي عندهم وتقول لهم وعرفتي شنو، داك 100,000 دولار اللي كتدخلوها في ساعه، سيروا ديروا الاخلاق وسيروا خدموا واحد 9 ساعات في النهار باش تاخذوا. 1000 دولار في الشهر، غيقول لك شنو هو؟ Oui, voilà, exactement. كي غتقنعو؟ حيت ال système كون كان كيشد، كون كان داك ال millionnaire boss اللي كيستغل فيه ويدير عقله ويعطيه حتى هو 10000 دولار في الشهر، غادي يمشي ل OnlyFans. جبت لك انايا المساواة حتى في ال système ديال الخدمه. هكا رانا نخدمو شي شركه، شنو هي شركه؟ شنو هي salarié؟ خدام عند واحد خانز فلوس وانت كتدمر عليك. الا عطاك حقك من الاول والسبيطار فابور، بنادم كيخلص الضرائب ديالو، وكاين يعني public space زوين وكلشي، هو هذاك. Bien sûr انا يعجبني يكون عندي الاخلاق وعندي الحقوق ديالي. صعيب تقنع الناس، ولكن انا شنو اللي حبسني حتى انا ما نوضش ندير OnlyFans ونبيع التصاور د رجليا والتصاور ديالها؟ يمكن لي نوض نديرها. عرفتي نبلبلها. اللي حابسني انني نبقى ما عنديش وما خصنيش الاخلاق. Donc الاخلاق راه Donc bah شكرا بعدا على les réponses. Je pense حاولنا نقيسو شوية كاع les sujets، والصراحة زعما انا شخصيا bah كاينين شي حوايج اللي كنت متوقع الاجوبه، وكاينين شي حوايج اللي j'étais surpris من الاجوبة ديالك. كنتمنى انه ما frustrيتكش بزاف ب les questions وهذا. ما عرفتش واش عندك. شكرا لك انت وشكرا للناس اللي تبعونا. المهم الا حطيتي في يوتيوب. ان شاء الله، ان شاء الله la semaine، ماشي هاد السيمانه، السيمانة اللي موراها. وشكرا و of course if we can do it again and again anytime. شكرا بزاف. Thank you, thank you so much.